انا déjà لو كان تزوجت مع هاد المغربي، مثلا نكون راقده زعما حداه ويجبد لي الجزائر، نطير عليه نجيفه. وإلا قدر الله قال لك الصحراء مغربيه، كيف راح الصحراء تفات؟ آه. الا قدر الله مثلا لبستي القفطان وقال لك قفطان مغربي. انسان. خرجوا واحد الحملة خطيرة يا اختي، خرجوا واحد الحملة خطيره. ثاني كاين راهم حملة. راهم يهددوا في الناس اللي تكلم على الجزائر. راني خواف، راني خفت انا في المغرب. واه، دوك تطيح في الكماش. يقدروا يوصلوني في المغرب، يقدروا يوصلوني في المغرب يا اختي، تهديد Bien تاع sûr. شنقريحه وهيلي. Bien sûr. السلام عليكم خوتي خواتاتي، ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نهاركم يكون داز مزيان ومرحبا بكم في فيديو جديد. بطبيعة الحال كيف ما كتعرفوا من العالم الاخر في حظيرة ديال الجزائر، لانهم الشغل الشاغل والعقده الابدية اللي شي حاجة سميتها المغرب. المهم ما غنحرقش عليكم المراحل، فيديو اكثر من رائع كيف ديما. اي مغربي يتفرج ما تبخلش لنا بواحد like، بارطاجي فيديو مع الاصدقاء ديالكم. وبالنسبة للناس اللي ما مشاركش في القناه، نتمنى انها تشارك في القناة وتفعل زر الجرس، لان في الاحصائيات ديال القناة للاسف كاين اكثر من 70% كيتفرجوا فينا ولكن للاسف ما مشتركينش في القناه. ما غتخسر والو الا اشتركتي في القناة وفعلتي زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد بطبيعة الحال من حظيرة الجزائر. ما نطولش عليكم، نخليكم تشوفوا حكموا ونتلاقاو في نهاية الفيديو. تاو رانا في رحمة ربي، لا يدومها نعمة إن شاء الله. الحمد لله عندنا السلم، عندنا الأمان، عندنا وين نروحو ناكلو، وين نروحو نشربو، واحد رافد واحد، ما كاش عندنا هنا اللي يطيح، الحمد قال لي لله. واحد الجزائري قال لي راه كان يدخل لكم الحليب من الحدود، كيدخل لكم المواد الغذائيه، c'est vrai هذا الكلام هذا؟ Jamais، حنا اللي نصدرو. اي. حنا نمدو. حنا. من الجزائر المغرب. Oui. يدخل الحليب. قبل كاع ما يبلعوا الحدود، قبل ما انت ما بالك انت ما تعقلش، انا ما نعقلش على كل حال، بصح هاد لا انا الصوالح شربت كانوا شربت كاينين. لا انا كبرت بالحليب اللي كان كبرت يدخل من بالحليب الجمال. تاعنا، اي. ما صاي. ننكرش الخير. ماشي تاع المعزه بصح. تاع المعزه. تاع المصنع. لا، بودره. غبره. اي، شفت كيفاش؟ كبار نبيل، الله يكثر خيركم. كبرتوا بكل شيء. وكاين كل شيء. كاين ناس كبار يشاهدوا على هاد الهضره، ماشي انا اللي نهضرها، يهضروها الناس الكبار اللي شاهدين قبل ما يبلعوا الحدود، كل شيء كان يدخل من الجزائر. هذه سقسيت عليها ولا jamais؟ لا، سقسيت وعطاوني اخبار وحبيت نتاكد. لا، ما خلاص. تسقسيش الجزائريين، سقسي المغاربه، الناس الكبار المرزنين الثقال، هذوك اللي يعرفوا الوقت اللي فات. لا قد ما لا تسقسيليش انا واحد في عمره 20 لا عام لا يبغي سولت يطلع جداتي. ال compte تاعه. لا، سقسيت جداتي، قالت لي مسكينه كانت تروح من مراكش حتى لوجده على اساس تجيب حليب، تكبرنا الله غالب. الله اعلم. ما كنتش معاها. لا هي كنت قالت لك هكا بالك. كان ضرب طريق طويل على جال نكبروا، الحمد لله راه ربينا الكتاف وكبرنا. وكي كبرت بفضل نكرت الخير. نكار الخير هذا وعيبنا يا اختي احنا. نكار، شفت؟ الله غالب. ربي الله يهديك يهدينا. ان شاء الله. الله يهدينا يا اختي، الله يهدينا. لا المهم انا ولكن بغيت نقول لك بلي الجزائر ما هي تدخلش غلطات. ما تدخلش عبالك كاين واحد الانسان. نرجع لك شوية يا اختي، نرجع لك. ايوا. نرجعوا الكسكسو كما تقولوا كسكسو هكا. كيف كسكسو. يتفتل، كيف يتفتل، كيف يتفتل. الكسكس، حنا نقولوا، نتوما الكسكس. تقولوا كسكسو، شوية صعيبة في النطق كسكسو. المهم كاين واحد الانسان كيما انت يدير هكا des vidéos في les réseaux sociaux و surtout في التيك توك. على بيها راني نقول لك بلي ما تدخلش في الفتنة وفي الصوالح تاع الشواطين وهاد، parce que كبار عليك بزاف. ندخل في الكسكسو يا انت كي اختي. شغل راك تحارب في الدولة. هاد الانسان هذا من عندكم بعثوه باش يدير انقلابات هنا في الجزائر وطاح في الكماش، تعرف شنو ولا؟ شكون هذا؟ الكماش. شكون هذا؟ داير moustache وحكى لهم التفاصيل، قال لهم بعثوني باش ندير انقلابات وباش ندير الفتنة وباش وباش وباش. هذا moustache حب يدير انقلاب في الجزائر. مغربي. Oui. وراك دوك نبعث لك، كي نلقى الفيديو تاعه نبعثه لك، y a pas de problème. هذا مو ال moustache، لو بعتو بولحيه لو لا، هذاك ماشي moustache، هذاك بولحيه، هذاك فقيه، هذاك. لا، ماشي بولحيه، انا نهضر لك بالدليل، انا ما نقولش قالوا لي بعثوا لي، انا نهضر لك بالدليل حاضر ناظر، فهمتني؟ واخا، خلينا من هذا الكلام. اعطيني كيف تحضر الكسكس. يتحضر، نجيبو السميد، نجيبو القصعه، اول حاجة نديرو فيها السميد. ها السميد، ها القصعه. voilà، نجيبو الماء، نقعدو نديرو الماء غير بشوية ونخلطو بيدينا هكا، نقعدو نخلطو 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 نخلطو. انت صوت وانا صوره. رانا في 6 ساعات تاع التخليط، زيد راه ولا حريره. نقعدو نزيدو بالسميد الماء، سميد الماء، حتى يبدا يتشكل هكا كويرات صغيره. من بعد نجيبو الغربال، فيه الغربال تاع الطعام، بعد نديرو هكا نحطوه، voilà، لا بيدينا. ما نديروش هكا تسمع، هكا. لا، هكا. ندير هكا، نغطس هكا. كنا حاكمك. ايوا. ما كانش لي يسلكك، على بالك ما كانش لي يسلكك. الله يهدينا، زيد من بعد. لا يهدينا، مزية قلت لا يهدينا. ايوا، من بعد يديروا له شوية تاع، هي عنده الغربال وقيله زوج ولا ثلاثه، على كل حال انا سيتها هذه غير خطره في حياتي. يعني من بعد واجد. بعد يديروا يعني واخا، من بعد ما يتبلل ونحركوا بيدنا ونطلعوا الغربال هكا. Oui. ايوا، من بعد الغربال. بعد كي الغربال تاع، لا لا، من بعد نديرو له شوية تاع الفرينة هكا. لا لا، non، ماشي فرينه، نديرو في الكسكاس نفوروه، بعد نديروه ينشف، نخلوه ينشف. ايوا، ها هو نشف. كاين اللي يدير له شوية تاع الفرينة باش ما يتعجنش ويخلوه ينشف ينشف حتى يولي يابس ويستعملوه normal، نولو نفوروه، نديرو طعام الكسكس باللحم والخضره. صافي، يعني هذه هي المرحلة الاخيرة. علاش نتوما كي ديروا عندكم انجاز؟ لا. هذا هو التحضير تاع الطعام. انا لا لا لا، كل واحد ربما. لا، كل شيء في المصانع دروك، ما راناش نتعب روحنا. انا علاش انا هذه جربتها خطره في حياتي. انا علاش سقسيتك؟ لانه الكسكس كما قلتي اصله جزائري، لهذا حبينا نستافدوا من اصحاب الخبره، اصحاب الخبره. احنا بلاد القمح، احنا بلاد القمح. واه، يبارك فيك ويبارك في الجزائر، وربي يحفظها ان شاء الله، يحفظ رجالها، وربي يحفظ تبون رئيسنا. امين امين. حتى المغاربة راهم، حتى المغاربة. احنا مسلمين احنا. لا لا، كاين اللي يبغوا، شوف شوف، ما تقدرش تعرف، قلت لك. بعدي شوية الميكرو، ميكرو شويه. ما تقدرش تهدر هكا، donc خاصك تجي وتشوف بعينك. راه خرج. حرام الانسان. خرج واحد الحملة خطيرة يا اختي، خرج واحد الحملة خطيره. ثاني كاين. راهم يهددوا في الناس اللي تتكلم على الجزائر. راني خواف، راني خفت انا في المغرب. واه، دوك تطيح في الكماش. الرعب عند مراد الطهاري و عندي هذاك مراد الطهاري، هذاك خائن للوطن، نعلة الله عليه الى يوم الدين من عندي انا سعيد، dédicace ليه. لا، راه بعثوا لهم واحد، قال لهم راح نصفي الكل واحد هادك. يعني عنده الجرأة انه هذاك مورا الطهاري يهدر مورا الحيط، قول له روح الجزائر، روح يشرك في يقدروا يوصلوني في المغرب، يقدروا يوصلوني في المغرب يا اختي، تهديد تاع شنقريحه وهيلي. bien sûr، شوف شوف، القانون فوق الجميع، كاين انتربول يا اخي. فوق الجميع، يا عندك الصح. الانتربول. ما تكونش غبي تدخل في السياسه، parce que السياسة بعيدة عليك بزاف. فهمتني؟ بزاف ياما ناس طاحوا في كيما اللي راهم طايحين. النظام الجزائري فرض التأشيرة على المغاربة مساكن. نتوما راكم عايشين اليهود عندكم، واليهود قادرين يدخلوا الجزائر، تحمي بلادها، من حقها. تخاف من اليهود؟ تخاف الجزائر في ساعة تمحيهم كنت تبغي. وعلاش تخاف تمحيهم في ساعة؟ وعلاش تخاف؟ اللي راكم تشوفوه نتوما في الانترنت والتلفزيون وكاع هذاك السلاح، هذاك ما كان والو، هذاك غير dessert، هذاك غير dessert. هذاك الواقع كنت تشوفه، على بالك طيح تتغاشى حداه. ما شاء الله، قوة ضاربه تاع الصح. إيه oui اخي، راك تهدر مع دولة عظيمة جدا. والله يقوي الخير، الله يقوي امين الخير. يا ربي. والله امين. يزيد، الله يزيد. نتوما ولكن نتوما بالمناسبة، ولكن عندي لك سؤال، مادام ان الجزائر توفرت على هذه الانواع تاع السلاح وكذا وكذا الى الأسلحة. اخره، لا اسلحة عندها مع من؟ أسلحة عندها فوق الأرض وتحت تحت البحار. ما هذه شاء الله. خاصك تعرفها ثاني، تحت لا البحار. بالمناسبة تدخل لك تحت بالمناسبة البحر تمحيك نيشان. واخا تدخل لك غير تحت بالمناسبة الماء. واخا بالمناسبة، عندها الحرب مع من يا اختي؟ كيفاش؟ نحن الحمد لله مسالمين، ما عندنا الحرب مع حتى انسان ولا مع وعلاش حتى دولة. لا، وعلاش خليه هاد يغلط السلاح معانا نمحوه نمحوه نمحوه، والله كاش لي يغلط. حنبوك فريا، شوفي وعاودي لي. واخا la vérité. خاصك تخاف من الجزائر. علاش نخاف؟ خاصك كي تريح تبغي تجبد الجزائر، خاصك تقعد تفيبري في بلاصتك، هي تبطل من بعد، تبطل ما تهدرش تجبد حاجة. كل شيء فيفري يا اختي، لا عندك صح، كل شيء فيفري. ما كملتليش قصه، يعني كيف اخرتها مع اللي كان حب يخطبك مغربي؟ طلع. بركاني. هذا طلعه. شكون؟ بركاني هذا، شافوه ناس يعرفوني هنا في الجزائر وقالوا له وبغى يخطبني، ودروك نقول الحمد لله اللي ما تزوجتش عندكم، الفقر. يعني منعك الفقر. الفقر. انا نعيش في الفقر؟ لا، ماشي ما حبيتيش الفقر تعيشي في زعما الفقر. ميزيرية، ما نقدرش انا نعيش هذيك العيشة. المغرب راه يدهور عندكم بزاف. عمرك جيتي المغرب ولا عمرك jamais جيتي المغرب؟ jamais. وكيف حكمتي عن باللي المغرب فيه المجاعة والفقر هما اصلا كانوا يبعثوا لي les vidéos تاعكم. الواقع زعما كنت نشوف كل شيء live، ماشي زعما كنت نشوف في التيك توك ولا. وحاليا تزوجتي بالجزائري ولا درت بالناقص؟ لا لا لا، نديه جزائري ان شاء الله. ان شاء الله برك ما باش تلقيش في la salle نرفد انا وياه العلام. في la salle ترفدوا الاعلام، كنتوا في الحرب تاع l'Indochine. نهدر في الميكرو نقول تحيا تحيا رئيسنا تبون، بونا هذاك بونا وجدنا. هو في وخونا الحقيقة وعمنا شوف وكل شيء. هو في الحقيقة كما يقول واحد المثل، يقول لك طاح الحك والقغطه، يعني انت اصلا ما يجي كيفاش؟ معك الا الجزائري. كما يقول واحد المثل Bien يقول sûr. ما علاش طاح زعما؟ الحك والقا، لان انت اصلا ما يجي معك الا الجزائري، لان علاش؟ المغربي ما يخدمش ليك، ما لان عقل انا نقول لك علاش ما المغربي يخدمش معايا شوف. المغربي. انا نقول لك، انا déjà لو كان تزوجت مع هذا المغربي مثلا، نكون راقده زعما حداه ويجبد لي الجزائر، نطير عليه نجيفه، نكت له direct. يجبدها نخنقه. فقط، شني ولا الدور نجبده دور في نجبد البرد. نجبد معاه direct، نكمل معاه، ما خليهش يكمل الهضره، قول لها وإلا في بلادك قدر الله. نقتلك على بلادي، فهمت؟ لا لا لا، وإلا قدر الله قال لك الصحراء مغربيه، كيف راح الصحراء تفات؟ هذا لا. ويمكن يرفض. الصحراء تاع مواليها. ها؟ تاع مواليها الصحراء. تاع مواليها. تاع مواليها، ما تاع الجزائر، ما تاعكم، ما تقولوش تاعنا، ما يكذبش عليكم. مانيش عارف، ما تخلينيش ندخل في السياسه، parce que الصحراء ماشي تاعكم، تاع ماشي تاعكم. مواليها اللي راهم عايشين مواليها. فيها واللي اللي عايشين راهم فيها. ساكنين، يضربوا النساء والرجال يضربوهم، ورانا نشوفوا les vidéos. قول الصح. انا لا، زعما لا، شوف، أنا ما دخلني في الصحراء، زعما يقول لي صحراء مغربيه، انا يهدر لي على دوزالو. بلادي نجيفه. وإلا نهضر على قدر الله الجزائر. مثلا، وإلا قدر الله مثلا لبستي القفطان وقال لك قفطان مغربي. لا، جزائري، ما يقولهاش، ما يتجرأش. علاش؟ ما parce que جزائري القفطان من لا، ولكن العهد العثماني. ولكن هو لازم يشد معك شوية تاع عنصري، تيقول لك لا راهو مغربي. غير يسيي راحة. غير زير. يسيي وينطق. يسير. والحمد الفم لله. يتهرس. شفت ربي راهو دار فيكم خير. انا دار فيكم خير. جزائرية ادلة على بلادي، فهمتني؟ 100 راجل نبدلها على بلادي. ودريدي شكرا. واخا، نعطيو الكلمة ربما راح يرد عليك اخي لافيريتي، ولكن اخي لافيريتي ارجوك، كيف العادة كلام بدون تجريح، بدون يعني استفزاز. لا لا يعني والله. حاول. لا، انا دعيت عليهم هادوك. لا لا والله ما parce que راني نشوف les commentaires. واخا. ما نجرحش، ما نجرحش، ما نجرحش. خافوا على رواحكم. عسكري اختي الميكرو نتاعك الله يستر عليك، parce que انت دركا قلت، تنهدتي وقلتي حسبي الله. هذوك اللي عايروك هذاك اللي بينوا الخيار وكل شيء، انت تكلمتي وقلتي حسبي الله ونعم الوكيل. هضرتي على المغرب، هضرتي على بلادي. انت لا راك تخرط، تخرط وحدك، انا ما نخرطش، انا نهضر. نخرط، عسكتي، ما تخافيش. علاش كتخافي؟ واخا، نخليو يكمل. يسكت حسك، كيفاش سكتي؟ شوفي، انا ما قطعتكش. راه هضرتي على بلادي وقلتي كاين الفقر في بلادي وقلتي وبلادي ما فيها انا والو. قلت لك السيد اللي كان خاطبني هو اللي اي كان لا لا، قلتي يوري كاين لي. الفقر، لا، قلتي كاين الفقر في بلادي. حب يتزوج بك، يقول لك الفقر في البلاد. واه، قال لي نهرب، قال لي انا راني باغي نحرق، راني يلا. كاره صاي من هاد درك خلينا البلاد. نكمل لك، خلينا نكمل لك، ما تقطعينيش. كوني Finalement راح في الطيارة شوفي، وراه عايش في la كوني Belgique. فحلة. يمكن شي واحد كان يدور به. شوفي، كوني فحله كما قلتي، وهرانيه تاع الصح، وخليني نكمل كلامي وما ما تقطعينيش. تقوليش كسكس مع ولا الشيطان، هذاك عسكتي. الكسكس راه تاع قلت لك تاع هذاك الجدود. الكسكس سي محمد كيما نعرف. فرينه، انت مريض وقيله. سمعي، راك انت اللي قلتي، حنا واخدين على كلامك. نتوما راكم غير تقلدوا الكسكس هذاك ماشي تاعكم. ما تقطعينيش. كيفاش تعرف الاصل ما تاعك منين تخافيش جا؟ وما تخافيش. شو فاطمه، خليه يكمل كلامه لكن نستقبل. لا، بصح راه يقول لك يطلقك في معليش، معليش. نهارك على معليش. الكسكس معليش. والفرينه. معليش. تعرف هذا معروف. الكسكس. شوف. انت تعرف شوف السيد، الكسكس شوف. مع الشيطان. يا اختي، هذا السيد هذا راني ندولو على نخرط كيما شوف، تخرطي. ندولو على انا ما عقله. نخرطش، انا نهضر فاطمه. بعقلي. فاطمه، فاطمه، ندولو على عقله، ندولو على عقله، يرحم والديك، نعطيو شوية الوقت كي نستقبلوا الاخ. خلي، معليش معليش. والله ها. كمل كمل يا اخي، كمل. انا كنتجه لهذاك انا ماشي المكان. كيما الاخر اللي كنت تعاير فيه. يا ما تغلطش، انا لا، تغلط ما تغلطش. وسكتك. انا ما غلطتش فيك، انا كنقول لك ناخذوا على كلامك اللي قلتي انت. قلتي لا، على عقلك دي. لا، دي قلتي دي الكسكس، اهدر قلتي على حسب الكسكس. عقلك انت، على قلتي حسب الكسكس غادي فهمتك، ندردر على فوق حسب منه فهمتك. la farine باش ما يلصقش، قلتي غادي ندير فوق منه la farine ماشي ما يلصقش، هو الاصل تاعها يا كاع الطعام لا يديروا له فيريتي. هكا، كاين في دقيقة. الدار. دقيقة دقيقة، يا لا فيريتي، انت والله راك تحوس على مشاكل يا اخي. يا سيدي، تقول لك ديروا الطعام. بالفارينة ولا بالجبس ولا الطعام. بالاسمنت، يقول لي ما طعام يسخن، كي يقول لي ما يفتلوا في يسخن. الدار، كي يلا، ينفتل في صافي. الدار، كي إذا ما ينفتل في تجبد على الدار. روحك سقسي امك مشاكل. وسقسي يلا d'accord. جداتك انت يعلموك. قلتي، شوفي، انت قلتي بعظمة لسانك ما انك ما عمرك ما جيتي للمغرب. انا اختي، انا هاد كمل لي على الطعام، قلت لي لا، الفرينه. لا، ما يفهمش، ما سقسي امك يفهمش الطعام. وسقسي جداتك. شوفي، انا نص ما يفهمش الطعام، ما يفهمش. شوفي، انا ما راجل يفهمش وعندي الطعام. ثلاثة restaurant ات هنا. شوفي، عندي ثلاثة restaurant ات هنا في فرنسا. يا ودي، واش ما ثلاثة تاع سامعيني؟ ال restaurant ات ما تعرفش باللي الطعام يديروا له شوية تاع الفارينه، غير شوية تاع الفارينه باش ابراهيم ينشف. كنا خدم القص قطعنا، الله يستر عليك. لا لا فاطمه، شوف، هو كان احترمك فاش كنتي تكلمي يا اختي. عليا يا سي محمد، تقولي نص طلقك في ساعة. نهارك. لا اله الا الله. ما تقطعينيش، خليني نهضر اختي. كمل. هذه زوجة لبنتك يا لا فيريتي، هذه زوجة لبنتك، زوجة لبنتك، هذه زوجة لبنتك. مرحبا، قول تقطع الميكرو نتاعها، ما يمكنش تقطعني انا، ما يمكنش انا نص ساعة وانا راهي دبرت يا فاطمه، راهي دبرت لك على bricole واحد، الراجل هذا عنده ثلاثة تاع ال restaurant ات في فرنسا. انا كنقول البركاني اللي ما خداهاش، احمد الله وصلي اربعة الركعات ودير صدقه. احمد الله اللي ما خديتيش هاد السيدة اللي كدردر الفارينه فوق الكسكس. كون ضرباتك دقه بطلة كون ولات عندك الكرش لاصقه مع الظهر، كون كرشك ولات لاصقه مع الظهر. هذا الاولى كنقول له. الثانية يا خويتي، انت اللي هو مازال مسكين يبكي عليا، راه في la Belgique راه يبكي، راه يبكي بالدموع مسكين. خلي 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 خلي. نجيبها لك هنا يقولها لك. يا ودي سكتي. لا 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 لا، خلي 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 يهضر، خلي يهضر، يرحم ولد. كمل كلامك يا سيدي، كمل، درت لنا مشاكل يا لابيريت، كمل كلامك. لا، ولكن خصني نهضر اصاحبي. انا علاش كنطلع وهضر. باش نهضر؟ هي كتقول لك بلادي فيها الفقر وما فيها والو، خاصني نهضر صاحبي. انت جاوبتي، قلتي لها الكسكس كيما زي، قالت كندردر فوق منه la farine باش ما يلصقش، صافي. انت ماشي من بين الناس اللي كبرتي بالحليب تاع الجزائر يا لافيريتي. لا. هي شفت كي راك تخلط في الهضرة، انا ما قلتش ما يلصقش، انا قلت باش ما يتعجنش. ما تقطعيش، واش صحح لك الفكرة، صحح لك الفكرة. فاطمه، فاطمه، خليها يكمل. صحح لك الفكرة. لا ما صح، خليه يمر المغالطات نتاعو، خليه على الغلط، خليه على الغلط. سدير ما كيرحم، سدير ما، خليه يكمل المغالطات ديالو. راه عرفت كلامي، راه عرفت كلامي كيضرك، ولكن غير سكتي، غير صبري، غير صبري. انت كتنقزي من المقله بحال القليه، خليني نهضر. السيد انا نتحداك قدام الان الا قلتي لي غير انت قلتي الحريره، قلتي في العراسات كتبداو بالحريره، هذه ما كايناش. حنا الا بدينا الحريره كنديروها غير في رمضان، الا كان العرس ونبداو بالصوبه كما راك تقولوا الحريره، هذه راه بحال ضحكنا على دوك المعروضين، بحال ضحكنا عليهم، بغينا نجريو عليهم، بغينا نقول لهم. لا لا، انا سمعي، ملي غيجي الكلام هي ملي غتجي نوبتها، حتى مازال خصني نتكلم انا. ملي غتجي نوبتها الا عطاتني المقادير ديال الحريره اش كنديروا فيها، ماشي كيفاش كتصوب، parce que كيفاش كتصوب غتقولي غنديروا فيها البصلانه، غتعطيني غير المقادير اشنو كنديروا في الحريره. والله العظيم تنحبس التيك توك انا الا عطاتني هاد السيدة دابا الان en direct live كما يقولوا بالقوريه، الا عطاتني المقادير تاع الحريره والمقادير تاع البسطيله، puisque قالت لك البسطيله الجزائرية، الان عطاتني غير المقادير اش كنديروا فيها، والله العظيم تنحبس التيك توك وما نبقاش نتكلم في الجزائريين الى يوم الدين. هذه الثانية. الثالثة يا خويتي، انت اللي كتقولي لي الليمون، اللي قال لك الليمون تاع بركان ما فيهش الماء، قلتي لي ناشف، هذيك راك غلطه، راه الخيار اللي ناشف، اما الليمون فيه الماء، انت راك مغلطه بالخيار مع الخيار هو اللي ناشف. بغيت نسقسيك الخيار كيفاش الخيار هادو معاني ولا نكمل ولا انا ما كنهضرش؟ انا دخل الخيار فاكهة؟ لا انت تاكلها فاكهة. انت قلتي لي الماندارين ناشف، شدخل الخيار؟ لا سمعي وسمعي، قلتي لي الماندالين تاع بركان اللي مشهور في العالم كامل، قلتي لي راه ناشف شايح، قلت لك هذاك راه الخيار مدور والخيار طويل، شدخل الخيار؟ يا سمعي سمعي، تتنقزي من المقله بحال القليه. سمعي كمل نستقبلوا الاخ. تدير كي الزربوط زربوط. لا لا لا، اسمعي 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 اسمعي، راك حصلتي، اسمعي يا سيدي، حصلك اكثر. شوفي انا نتحداك، انا نتحداك. شوفي انت قلتي، شوفي انت قلتي المغرب ما مشيتيش ليه وحكمتي على المغرب. قلت لك انا مشيت كلشي live. وشوفي خلينا نكمل الكلام. انا مشيت للجزائر، انا هذا العبد المولد، ونحلف لكم بالله كاع الناس تسمع فيا وانا حاج بيطلع. مشيت للجزائر 6 الخطرات، اخر خطره مشيت لها في 2018، ومشيت للوهران 6 الخطرات، والفقر والوسخ والباطمات اللي رايبين وشي حاجة اخرى ما غنذكرهاش، لان خلينا نكمل الكلام، خلينا نكمل الكلام تاع هاد وهران تاعك. شوفي تاع هاد وهران، ودخلت للريستوروات، سمعي، دخلت الريستوروات تاع وهران، والله العظيم الوسخ اللي فيهم والزيت اللي ما يبدلوش والاكل اللي ما ياكلوش، حتى الكلاب والقطاط اللي تقولي لي وهران. لا لا لا، راك حاج بيت الله تكذب يا اختي، والله العظيم انا بلاصتك نحشم. وشوفي ملي تاخذي كلمة قولي شنو هو المقادير تاع الحريره وتاع البسطيله، الناس كتسنى فيك. يلا قولي شنو هو حريرتكم وحريرتنا. قوليها قوليها، حريره الجزائر، حريره الجزائر والبوصيله تاع الجزائر، قولي شنو هي المقادير فيها، يلا قوليها لي دابا الان. لا اسمح لي نصحح لك، انت جيت في 2018، وين جيت؟ جاوبيني على سؤالي، قولي شنو هو المقادير ديال كتهربي. انا جاوبتك سؤالي، عطيتك سؤال، جاوبيني. انا هذا المكناسي نطلب اللجوء عليك انت، الحمد لله راني عايشه la belle vie، ما خصني والو. déjà انا نخرج لك من البالكون نوري لك انا. قولي لي شنو هو، ما تهربيش، قولي لي شنو هو المقادير، ما تهربيش ما تهربيش، قولي المقادير فيها. تقدري تقولي المقادير يا فاطمة اللي كاين. لا انا ما نقصش من حاجة. انا غنعاونك. شوفي الحريره تقولي كندير، لا ما تقوليش الحريره، الحريره تاعكم وحدها، الحريره تاعكم فيها زوج. الحريره الجزائرية، الحريره الجزائرية قولي شنو هو. حريرتنا نديروا فيها البصل، نديروا فيها اللحم، نديروا فيها الطوماطيس، الزروديه اللي هي الخيزو. الحريره الحريره bien sûr. ايوا صافي، ايوا صافي صافي، لا ما تكمليش، خليها تكمل يا bien sûr. اللحم انتم حريرتكم لا علاقة، نديروا اللحم. لا. شوف دابا انا نقول لك فكرة، هذا المغربي حب يخرج منك دقيقة، انا نقول لك فكرة، هذا المغربي حب يخرج منك معلومات اللي كياخذوها ويخرج لكم ثاني الحريره الجزائرية. تاعه يبدل الزيت كل دقيقة، هو كل لا لا، هو حب كيلو بطاطا يقيس الزيت ويجيب زيت جديد. دقيقة جربي نجربوا هذه ثاني في المغرب، لان قلنا الحريره دار فيها سيدي اللحم، ما نقزوش، انا خاصني نولي للوسخ ومطيشه المسخين. خلينا من الكلام هذا يا اختي، يا اختي. لا جبت انت 100 دورو تاكلها هنايا، ما لقيتش وين تاكل. واخا يا اختي، يا اختي، هذوك الاحياء الشعبية. انا ما عندي ما ندير لك، اروح وين ساكنة انا، اروح وين يا فاطمة، يا فاطمة، يا فنانة، quartier chic. خليك معايا يا استاذه. قلنا الحريره الجزائر نشوف نقارنوها مع المغربية، لان طبعا كما قلت انتم المغربية دوك نقول لكم شي يديروا فيها، يديروا فيها البصل، اللحم، القزبر مقطع، القزبر المعدنوس والكرافس مقطعين. رقيق، ويديروا les épices ويديروا الطوماطيس تاع القوطي والطوماطيس تاع الحبة râpée. ايوه، هذه تاع المغرب ما يديروا لها الماء ويخلوها تطيب. بعد كي طيب يديروا لها التدويره اللي هي الفارينه مع هذاك النيشان، ولا راني غلطه؟ لا. قولي ثاني راني غلطه. وتاع الجزائر كيف؟ تاعنا حنا فيها بزاف بزاف les vitamines، فيها الخضره، فيها اللحم، فيها les الخضرة كامله. والاساس ماشي كلشي، لا لا لا، كاين اللي يدير الزروديه. شوف، الطوماطيس والبصل. voilà اخوتي خواتاتي، وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى ان الفيديو كنا الاعجاب ديالكم، يكون عند حسن الظن ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش بواحد like، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. خوتي خواتاتي، خليت لكم الراحه، تلقاو في جديد، تهلاو.